تحويل الموضوع أو الادعاء بأن هناك خصومات شخصية هو محاولة لتهميش وتبسيط المواضيع لمن لا يملك. ودي أصدقك بس قوية، ودي أصدقك بس قوية. ودي أصدقك بس قوية. السؤال مكرر، ولكن لازم أسئلة بما أنك عرجت إلى هذا المحور. الإصرار من قبل يعني النائب مرزوق الغانم وكتلة العمل الوطني على قضايا الفساد في الملف الرياضي وبشكل عام موجهة ضد أفراد، ومن هذه الأمور القضية التي هي موجهة ضد الشيخ عبد الفهد. أنتم شخصانيين بالخصومة. عارف أن السؤال مكرر، ولكن بما أن تحدثنا في هذا الملف فمجبورني أوجه السؤال. لماذا الشخصانية، وهل توجد شخصانية؟ بما أن السؤال مكرر أيضا يعني الإجابة ستكون مكرر. قلت لك يعني وقلنا لا يمكن أن تكون لنا خصومة شخصية. الشيخ أحمد الفهد لما قدم استقالته وخرج، وقف النائب مرزوق الغانم، وقف النائب عادل الصرعاوي مقدمي الاستجواب، وقالوا نتمنى له التوفيق في حياته الخاصة. ودي أصدقك بس قوية. وقالوا نتمنى له التوفيق في حياته الخاصة. ودي أصدقك بس قوية. وقالوا نتمنى له التوفيق في حياته الخاصة. ودي أصدقك بس قوية. ودي أصدقك بس قوية. ودي أصدقك بس قوية.